Azul fellawen، مرحبا يسون ياك la chaîne، ومرحبا بكم كامل معايا. السجل نخدم تبركوكست نغ الحسوة، المردود، العيش، كل يوم نمشي سيقا. ذاكي ساغ دي ثمرميط، خمغ شوطح الزيت، خمغ بصلت طوماطيش تيشرت تحبيت نزروديا. درت في القدرة تاعي شوية زيت، حبه بصل، حبه طماطم، حبه زروديه مقطعه، شوية تاع اللحم طريف وشوية تاع الدجاج. ديروا اللي حبيتو، الا ما عندكمش ما ديروش. هذه الاطباق التقليدية تجي لذيذة بلا لحم. مسام ثرا وخدم ثرا شوط بكسوم شوط يازيد اين سامث بطاطا يقيد la courgette شوط نتخسيت نجا من بعد. هذا البطاطا وال courgette والقرعه نخليها حتى طيب الخضرة تاعي واللحم. هنا درت في ماء سخون شوية تاع لحم يابس بالملح، ما على باليش كيفاش تقولوا، احنا نقولوا له اشذلوح ولا اقديد. هذا القديد كما يقولوا له. درتو في الماء سخون، درتو يغلي بعد ما غسلته اكثر من مرة بالماء الدافئ. بعد ما قلات شوية المرميطه تاعي مقلينا كناك شوية نحوالينو ارني غ les épices. خدمة غ الكزبر، فلفل عكري، غ فلفل زكواغ، خدمة غ راس الحانوت، شطح فلفل بركان، الملح، الطوماطيش نتبوط. درت شوية فلفل عكري، شوية كزبر يابس، شوية راس الحانوت، شوية ملح وفلفل كحل و طماطم المصبره. هنا نمرق بالماء، ما نخليش يقلي بزاف، يقلي غير شوية وتجا غادي يقلي غطاس شي طوح كان les plats يجي traditionnels حواجنا القليه نطاس اثمرقا سوا من يحمان وثنج اذيب وسرنوش شطوح الكرافز. هنا زدت شوية كرافز وخليته يطيب. الا في la cocotte غلقوها، sinon ديروا الغطا تاعكم وخلوها طيب. بعد ما طاب شوية هذاك اللحم تاعي كامل البصل هذاك، نضيف هذاك اللحم اليابس القديد، نضيفها سرنوغ شطوح شذلو حنيه نغ شطوح بكسمنا قران اثرنوغ هذا خنت مرميطي ذاكي روح غاد فتلغ في بركوكس. هنا رحت باش نفتل العيش ولا المردود ولا كيما تقولوا له كيما حبيتو. ذاكي فدوغ الفتيل اف سكسو مسام سكسو يبواني قراد دمتي دفدوم تفتل فلاس دمت شوية نغ سكسو قران normal. جبدو هكذا شوية طعام même si يكون مفور طايب معليش ولا اليابس. هنا نديرو الماء شوية شوية، نديرو نرشو رشه برك بالماء، نكورو ونديرو في اتجاه واحد هكذا باش الكريات تاعنا تاع العيش ولا تاع المردود يتكونوا لنا. ذاكي باش كي ناخذ دي فاغ كنت يلها خدمت شي تشطح بوا كان ميثروش متسكسوني روي مثاك مني غا مذيني روح نكوا مني مثلا مثورينا رقاق ولا شيث يسوى ياكل يمانني. ومن بعد دمت شي طحبورن شوت شوت كان نخدم مثلا طاس موشي كنتي مغرت في الثالث وبركوكس كنت مازلت فتين مثلا شاكني كان ainsi de suite. من نخدم شي طاح بوامان الا ثنارويه كوبيان كي باش نخدم les boules ني ومن بعد انا نوشي طاح بورن كان كني الا من ولا بركوكسني ناي فورميت. ذاكي ما تبغام ذم قران خدمت ذم قران ما تبغام moyen ميث ولا الفركوكسيني كنت اكني تبغامت حبسمت وجمع مثتيد سوغارفال نين فركوكس ادي غليك ورققني ودي كري موزورين. هنا ديروا شوية ماء فتلوا هكذا بالاصابع تاعكم حتى باش نكوروا نديروا الكويرات تاعنا تاع العيش ولا تاع المردود. نخلطوا قبل هذاك الماء رشه برك تاع الماء، ومن بعد كي نشوفوا باللي الماء كامل دخل في البركوكس تاعنا نديروا رشه تاع السميد هكذاك ونخلطوا هذاك السميد، ومن بعد نزيدوا شوية ماء ونخلطوا، ومن بعد نزيدوا شوية سميد حتى يتكون البركوكس تاعنا. اذا حبيتوه خشين زيدوا حتى يتكور ويجي خشين، اذا حبيتوه moyen انا درتو moyen ماشي رقيق بزاف ماشي خشين. هنا يكون تحبسوا وتجمعوه في الغربال تاع البركوكس يطيح كامل هذاك رقيق، وهذاك رقيق نعاودو نفتلو به، وهذاك اللي يكون من الفوق تاع الغربال هو البركوكس تاعنا ولا هو العيش تاعنا. Voilà هذا كيني كنت كان à peu près une idée غامي تخدمت بركوكس كنت تمني تفهم ثد la façon ذا كيمين ولا بركوكسين غذاين يوجد اد ندما غربالاكي وثنسعدي هكا وين كنا ديرو غربال ذا ساون ذوين بركوكسنا وين راه يغلينا كسوق غربال رقاقني انا عاود نفتلس نخدم la même chose الما نخدم la quantité انحوج. Voilà. داكا ذوغال غار ثمرميط نينو. من بعد مي با يكو كلش هذا نوغ البطاطا ني la courgette دجيغ، نزيدو هذيك البطاطا و la courgette بعد ما طاب كامل اللحم. والبركوكس تاعي نروح نفوروه. هنا عندي شوية هذو les légumes secs، ذاكي ساغ شطوح اللوفيان مثيميط، شطوح الحمص بوان لان déjà بوان جيت عند congélateur اثنا نوغ ثورة كون مثيميلو بوان ارا انو مثتن اسم زوارو كان هذه الخسن وثنترنو مثسم زوارو. Voilà، انا كانوا طيبين هذو les légumes secs، اللوبيا et tout، لوبيا والحمص. نتوما اذا ما كانوش طيبين شمخوهم وزيدوهم مع الاول. بعد ما فورت البركوكس تاعي فورتو صفورة بركوكس نينو، ومن بعد ترنو غا المرقه وتجي غاكي غتوب وتعطي راه واحد un quart d'heure غتوب parce que تجضيت. ما فغمت ما تخممت داطاس ذا غي فلفليني la sauce، ما تخممت داطاس جمت تقار وتتجمعمت من مي فغمت تتسبم تتدمت. Donc بعد ما زدت البركوكس تاعي نخليه يطيب هكذاك ربع ساعة، ونزيدو هذو شوية فلفل حار ونخليوها طيب على نار قليله. والبركوكس اذا فتلتو بزاف خلوه ينشف ييبس وخبيوه كي تحبوا ديروه. هنا زدت شوية تاع الثوم في الاخر، انا شطوح نتي الشرف هات بركوكس نينا نغ الحسوه نغ بركوكس نغ العيش المردود كل واحد كيفاش يقولوا. سقيتها هنا، كاينين اللي ما يحبوهاش ب la sauce صفيتها هذه صفيتها، وكاينين اللي يحبوها ب la sauce نعمروا ايضا هذيك ب la sauce. لانو قاعد يحملنا كبلا la sauce donc صفارتي داك كي سيفلوني ساعة نيترو، لانو قاعد يتحمل direct كان كنيس la sauce تقرحان surtout دوك سميض ماهر بنادم بحري les plats كي traditionnels كي قلهن. نتمنى تعجبكم تصل la recette تاعي، وتمني غادي تهكيم. نتمنى عجبتكم الوصفة ونتمنى تجربوها على طريقتي. على بالي بلي كامل تحضروا البركوكس وتحضروا هذا الاطباق، بصح كل واحد وطريقته. وان شاء الله نكون افدتكم هكذا ب une astuce ولا ان شاء الله تجربوه وتقولوا لي في التعاليق. ما تنسوش les j'aime les commentaires، ما تنسوش abonnez للقناة تاعي. نتلاقاو في وصفه اخرى ان شاء الله. نتمنى تعجبكم la recette وتسوثارا تابونيم les j'aime et les commentaires. J'attends vos retours en commentaire. Merci. تحذرتي من وين حدا حنو في اللون la recette نظن ان شاء الله ما يبغى وحنين. استثمرت نون.